يلا دابا نمروا ليكزيرسيس ديالنا. بالنسبه لهاد ليكزيرسيس قسمت لكم مجموعه من الدوال، يعني كيف كتشوفوا هذه لا فونكسيون بولينوم، لا فونكسيون فالور ابسولي، لا فونكسيون ايراسيونيل، لا فونكسيون راسيونيل، لا فونكسيون كوسينوس، لا فونكسيون سينوس اي لا فونكسيون بارتي اونتيير. في السؤال قلت لكم خصكم تحددوا لي لانترفال دو لا كونتينيتي دو شاك فونكسيون. غادي نبداو بالفونكسيون الاولى. هادشي اللي خدمتيه وفهمتيه وبقيتي عاقل عليه ما عندك مناش تخاف، يعني اون فوا تشوف واحد لا فونكسيون غادي تعرفها علاش كونتينيو مباشره دوز ليه. غادي نقولوا باللي f1 دو x سي اون فونكسيون، يعني فونكسيون بولينوميال، هذه راه باينه، هذه داله حدوديه. سي اون فونكسيون بولينوم ديفيني معرفه، définie et continue sur، نتوما عارفين باللي الدوال الحدوديه دائما تيكونوا définis sur R. دابا زدنا واحد لو تيرم واحد اخر اللي تيكونوا continue sur R. les fonctions polynômes continuent sur R. يلا دابا غادي نشوفوا la fonction f2 de x. عندنا la fonction f2 de x c'est une fonction valeur absolue، غادي نكتبها une fonction valeur absolue définie et continue sur R. يلا وندوزو دابا la fonction 3. شنو عندنا؟ la fonction 3 c'est une fonction شنو سميناها قبيله؟ c'est une fonction rationnelle continue sur chaque intervalle de leur domaine de définition. متفقين؟ كتشري هو هذاك نعاودو نقراوه. قلنا بلي f3 de x est une fonction rationnelle continue sur chaque intervalle de leur domaine de définition. وشنو هو الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي؟ يعني سهله باش تلقاوها، اللي هو 1 بلس لانفيني، يعني f continue sur 1 plus l'infini. يلا عندي كاتريام فونكسيون. شنو؟ est une fonction، d'abord خصكم تكونوا عارفين est une fonction rationnelle continue كذلك continue sur chaque intervalle de leur domaine de définition. متفقين؟ يعني قلنا باللي الدوال الجذريه كتكون متصله على كل مجال من مجموعه التعريفيه. وشنو هو مجال ديال التعريف ديال هاد لا فونكسيون هادي؟ غادي نخدموها مجموعين. يلا دي دو اف عندنا اكس ابارتونون ا ار تيل كو اكس كاري موان 1 ديفيرون دو 0. يعني شنو غتكون عندي؟ هادي راه باينه، غادي تكون عندي اكس ابارتونون ا ار افيك اكس ديفيرون دو 1 اي اكس ديفيرون دو موان 1. يعني شنو غتكون عندي؟ داف اللي هي ار محرومه من ناقص واحد وواحد، يعني بطريقه اخرى اللي هي من موان لانفيني تالياش تال 1 تال موان 1 ياك، يونيون من موان 1 تال 1 يونيون من 1 تال بلس لانفيني. واضحه؟ يعني غادي نقول باللي f continue sur moins l'infini 1 et moins 1 et 1 plus l'infini. واش واضح؟ قلنا متصله على كل مجال من مجموعات التعريف ديالها. يلا ندوزو دابا الداله الخامسه ديالنا f5 de x est une fonction شنو قلنا قبيله؟ est une fonction cosinus.
où les fonctions cosinus ou les fonctions sinus sont définies et continues sur 1. عندنا f5 de x نقولوا يعني بما نخدموا بجوج بهم، وعندنا f6 de x يعني عندنا la fonction cosinus ou عندنا la fonction sinus بجوج بهم. La fonction cosinus et la fonction sinus بجوج بهم هادو بجوج définie et continue sur R. نمروا دابا لا فونكسيون الاخيره ديالنا اللي هي لا فونكسيون بارتي اونتيير. اول حاجه اللي غادي نديرو نحاولوا نفهموا المعنى ديال لا فونكسيون بارتي اونتيير. Après on va voir sur quel intervalle la fonction partie entière elle est continue. متفقين؟ يلا خليكم معايا. قلنا اول حاجه غادي نفهموا شنو المعنى ديال لا فونكسيون بارتي اونتيير. غادي نعطيكم مجموعه من الامثله اللي من خلالهم نتعرفوا على لا فونكسيون بارتي اونتيير. مثلا غادي ناخذوا une partie entière de 0,126. partie entière ديال هذا النومبر هذا اللي هي 0. ناخذ مثال اخر 0,969 غادي تكون كذلك هي 0. يعني كتلاحظوا ملي كناخذ اي عدد ديسيمال شنو هو البارتي اونتيير ديالو؟ هو هذا الرقم الصحيح اللي عندي هنا. متفقين؟ يلا ندوزو لعدد اخر 1,678. يعني هذه كذلك تعرفوها بلي البارتي اونتيير ديال هذا العدد هذا اللي هي 1. قلنا دائما كناخذوا الرقم الصحيح ديال هذا لو نومبر ديسيمال اللي عندي هنا. نزيدو عدد اخر 1,6999 غتكون كذلك هي 1. ولا خديت البارتي اونتيير دو 1 غتكون هي كذلك اللي هي انا غادي نشرح لكم علاش. دابا غادي نعطيو واحد الخاصيه باش يمكننا نتعرفوا على البارتي اونتيير ديال اي عدد كما خديتو. خديت اي ريال اكس فانني ممكن نأطرو ما بين دو زونتي ريلاتيف. يعني لا خديت اي عدد حقيقي فانه يمكن تأطيره ما بين عددين صحيحين نسبيين. المثال ديالنا الاول اللي عطيتكم 0,126 محصور ما بين جوج ديال الاعداد صحيحه نسبيه. شنو هما الاعداد الصحيحه النسبيه؟ اللي هما 0 و 1. يعني البارتي اونتيير هي اللي كتكون على اليسار ديال هاد العدد ديال هاد الغيال ديالي. يعني مثلا هذا هو الاكس ديالي، البارتي اونتيير ديالو هو العدد الصحيح النسبي الذي ياتي مباشره قبله. يعني هنا يمكن لي الرمز، هنا نحط هنا ان وهنا ان بلس 1 افيك ان قلنا اللي هي البارتي اونتيير ديالنا. نعطيكم مثال اخر. مثلا بغيت دابا البارتي اونتيير ديال موان 0,126 غادي تقولوا لي اللي هي 0. الجواب خاطئ. علاش؟ لان موان 0,126 غادي نشوفوا شنو هما الاعداد الصحيحه النسبيه اللي كتاثر ليا هاد الغيال هذا اللي هما موان 1 و 0. يعني البارتي اونتيير ديال هاد الغيال هذا غادي تكون هي شنو؟ اللي هي موان 1. واضح؟ نعطيكم بعض الامثله اخرى. بارتي اونتيير ديال موان 5 اللي غادي تكون هي موان 5. بارتي اونتيير ديال غاسين دو 2 اللي هي شحال؟ اللي هي 1. علاش؟ لان غاسين دو 2 تقريبا كتساوي لنا اللي هي 1,4. يعني الا خديت 1,4 فانها محصوره ما بين 1 و 2. يعني البارتي اونتيير ديالي اللي هي 1. متفقين؟ دابا غادي ندوزو لا كونتينيتي ديال البارتي اونتيير. ملي فهمنا شنو المعنى ديال البارتي اونتيير غادي يسهل علينا دابا باش نفهموا لا كونتينيتي ديال البارتي اونتيير. لاحظ معايا كيفاش غادي ناخذوا واحد الغوبير ديالنا هكذا. هنا 1 قلت لكم ملي كناخذوا اي غيال يعني كينتمي ليا للمجال 0,1
فإن البارتي اونتيير ديالو غادي تكون هي زيرو، يعني أي غيال، يعني أي إكس كينتمي للمجال زيرو حتى لواحد، فإن البارتي اونتيير ديالو هي زيرو. يلا نرجعو شوية اللور. إن البارتي اونتيير ديال زيرو هي زيرو، البارتي اونتيير 0,1 هي زيرو، البارتي اونتيير ديال 0,9 هي زيرو. يعني جميع الأعداد اللي عندي محصورة ما بين 0 و 1 البارتي اونتيير ديالها اللي هي زيرو، وغادي نرمز لها هكذا. إن البارتي اونتيير ديال زيرو هي زيرو، ولكن البارتي اونتيير دو 1 شحال قلنا؟ لي يعني ملي غادي نوصل لهاد البوان هادي ونبغي نرسم شنو هي ليماج ديالها، يعني شنو هي ليماج دو 1 بهاد لا فونكسيون بارتي اونتيير، ما تكونش هي زيرو، غادي تطلع لواحد. ومن تما غادي نكملو البارتي اونتيير دو 1,1 اللي هي 1، نبقاو غاديين حتى البارتي اونتيير دو 1,9 اللي هي 1. ولكن اون فوا نوصل البارتي اونتيير دو 2 شنو غتكون؟ اللي هي 2. يعني جميع الاعداد اللي عندي محصوره بين واحد وجوج غادي تكون البارتي اونتيير ديالهم اللي هي 1. ولكن اون فوا كنوصل لجوج شنو كتمشي؟ كتطلع لجوج، يعني هكا. يعني البارتي اونتيير ديال جوج اللي هي جوج. يعني دابا كتلاحظوا باللي لا كورب ديال بارتي اونتيير راه ديسكونتيني، يعني ما كتشوفوش واحد الخط متصل. ما يمكن لياش نرسم هاد لا كورب بشكل مستمر بلا ما نرفع يديا. انا غادي خصني بالضروره نهز يديا باش نكمل الرسم ديال هاد البارتي اونتيير. ونكملوا هنا كذلك قلنا البارتي اونتيير ديال جميع الاعداد اللي محصوره ما بين، يعني كما خديت الاكس كتنتمي ليا المجال موان 1 حتى 0، موان 1 حتى 0 غادي ندخلوا الموان 1 حتى 0، فإن البارتي اونتيير ديالها تكون شحال؟ اللي هي موان 1. يعني عطيتكم كمثال قبيله البارتي اونتيير ديال موان 0,126 اللي لقيناها اللي هي موان 1، وهذا العدد هذا راه محصور ما بين موان 1 و 0. يعني البارتي اونتيير ديال جميع الاعداد اللي موجودين هنايا غادي تكون اللي هي موان 1، وموان 1 مع الزيرو ما غاديش ندخل، تكون هكا. وبهكا غادي نقولوا بلي لا فونكسيون دو لا بارتي اونتيير اي ديسكونتيني سور ار. غادي نكتبها لكم هنايا لا فونكسيون بارتي اونتيير اي discontinue sur R. يعني الدالة ديال الجزء الصحيح غير متصلة على R. علاش متصلة؟ دالة الجزء الصحيح دائما كتكون متصلة على دي زانترفال. شنو هما دي زانترفال هادو باش نحدوهم؟ اللي هما من n حتى n بلس 1. وقلنا n اللي هي لا بارتي اونتيير ديال شاك ريال ديالي. متفقين؟ وغادي نكتبو هنايا في الاخير لا فونكسيون partie entière continue sur n تال n plus 1. واش واضح؟ وبهكا نكونوا سالينا الفقره ديال لا كونتينيتي سور ان انترفال، حتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر اللي غادي نشوفوا فيه تيوغين دي فالور انترميديير. تهلاو في راسكم، مع السلامه.